baru Allah vai per ora de gratia battiam वाली होती हां ये ट्रेन है यार तो वैसे नहीं ये चौक टाइम लग रहा हां शाकिब को शाकिब कितों गंदे अंगूर है लाता كم هذا كيلو؟ نص كيلو 7 ريال كيلو ونص هات كيف كم يبغى؟ كم كيلو كم؟ كيلو 7 ريال 7 ريال كيلو ده بقى شيل 1 كيلو 1 كيلو خد هذا بس هذا كله ما في تحت كويس سوي نص كيلو ما في سوى 5 ريال 1 كيلو زيادة هذا من نفسه كله اقسم بالله كويس يلا هذا 1 كيلو 7 ريال سوي 5 ريال سوى 10 ريال دار كيلو سوي 5 ريال هذا 7 ريال 1 كيلو نقص ما في مشكلة 5 ريال ده ماشي 1 ونص خذ 5 ريال خذ ايوه بطاطا يلا يا عنبر مكياس كمران مكياس كمران أصل دام بقينا عم بهنا